دونكم الكام. هذا والدماء تجري على وجهه ولحيته، وقد خضبت لحيته بدم رأسه، وهو يقول: جاء أمر الله ورسوله، وصدق الله ورسوله. ثم حمل الإمام فأدخلوه داره، وأمر ابنه الحسن أن يصلي بالناس. ولما حمل إلى داره وضع على فراشه، فجلست ابنته زينب عند رأسه، وأم كلثوم عند رجليه، فنظر إليهما قال: الرفيق الأعلى خير مستقرا. ثم أغمي عليه وافاق. قال: هذا رسول الله يأمرني بالرواح. فصحنا بناته وبكينا وندمنا. بعيد البلاء يا حارس الدين، يا مالف اليتامى والمساكين، راعي عيالك يا الحنين، خضب يبدم راسك يا ابو حسين، كنا فيك مستظلين، بعدك يا ابويا وجوهنا وياك. ثم دخل عليه الإمام الحسن، صاح وأبتاه وانقطاع ظهره: يعز علي والله أنا أراك بهذه الحالة. ففتح الإمام عينيه، قال: يا بني، لا جزع على أبيك بعد اليوم. هذا جدك رسول الله، وجدتك خديجة الكبرى، وأمك فاطمة الزهراء، محدقون ينظرون قدوم أبيك. فطب نفسه وقر عينا وكف عن البكاء. ثم جيء إليه بأطباء الكوفة، وكان أعلمهم أثير ابن هاني الجراح السكوني، وكان متخصصا بالجراحات الصعبة. فلما نظر إلى جرح الإمام عليه السلام دعا بشاة فذبحوها، وأخذ رئتها واستخرج منها عرقا، أدخله في الجرح ونفخ فيه، فخرج ذلك العرق مكللا بدماغ الإمام عليه السلام. فبكى الطبيب وتلجلج بالجواب حينما سألوه، ثم قال: يا أبا الحسن، أوصي وصيتك واعهد عهدك، فإن ضربة عدو الله وصلت إلى أم رأسي، وكأني بزينب تسأل أخاها الحسن عن أبيها. إذ يا حسين والدنا وذخرنا، جرح الطبيب قال عنا، حين السماع من هلم جنة، هل دمعته وظهرته حنة، قال الجسم مسموم منا، من والد قطع ظنا. ثم بعد ذلك يقول
يقول محمد بن الحنفية كان الناس حول أبي مجتمعين يبكون حتى أشرفوا على الهلاك من شدة البكاء، وأخي الحسين يبكي ويقول يا أبتاه من لنا بعدك، لا يوم كيومك إلا يوم جدي رسول الله. ثم سرى السم بجسده الشريف وكان يصلي من جلوس وهو يعزينا بنفسه ويوصينا بما هو أهله من أفعال الخيرات واجتناب الشرور، ويكثر من ذكر الله وقول لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم نظر الإمام إلى أولاده فرآهم تكاد تزهق أنفسهم من النوح والبكاء، فجرت دموعه ممزوجة بدمه، ثم قال أتبكون علي؟ ابكيا كثيرا واضحكا قليلا، أما أنت يا أبا محمد ستقتل مظلوما مسموما مضطهدا، وأما أنت يا أبا عبد الله فشهيد هذه الأمة، وسوف تذبح كما تذبح الشاة من قفاك، وترضى أعضاؤك بحوافر الخيل، ويطاف برأسك في مماليك بني أمية وحريم رسول الله، تسبى من بلد إلى بلد. ثم بعد ذلك أدخل عليه عدو الله ابن ملجم، فقال له أمير المؤمنين يا عدو الله ألم أحسن إليك؟ قال بلى. قال عليه السلام فما حملك على ذلك؟ وقد كنت أعلم أنك قاتلي، وإنما أحسنت إليك لأستظهر بالله عليك. ثم قال يا حسن عليك بأسيرك، اطعموه واسقوه واحسنوا إليه أسارا، والنفس بالنفس، فإن أنا مت فاقتلوه كما قتلني، وإن سلمت رأيت فيه رأيي. فقال اللعين يعني السيف لقد اشتريته بألف وسمنته بألف، فإن خانني فأبعده الله. ثم تزايد ولوج السم في جسده الشريف حتى نظرنا إليه وإلى قدميه قد احمرتا جميعا، فكبر ذلك علينا، فعرضنا عليه المأكول والمشروب فأبى. ثم نادى أولاده كلهم واحدا واحدا بأسمائهم صغيرا وكبيرا، وجعل يودعهم وهو يقول الله خليفتي عليكم، أستودعكم الله جميعا. فقال الحسن عليه السلام يا أبا ما حملك على هذا القول؟ قال يا بني إني رأيت جدك رسول الله في المنام قبل هذه الكائنة ب3 أيام، فشكوت إليه ما أنا فيه من الأذى من هذه الأمة، فقال لي ادعوا
عليهم فقلت اللهم أبدلهم شرا مني وأبدلني خيرا منهم. فقال لي قد استجاب الله دعوتك وسينقلك الله إلينا بعد 3 وقد وقعت 3 وكأني بأم كلثوم تنادي تقول أبويا خالي خالي يومين للمحراب خالي أبويا وحش الليالي وحش الليالي يا أبويا ايش كثر وحش الليالي تفت الصخائر ونت الوالي عسى لا يقرب يومك يا غالي. ثم قال يا أبا محمد أوصيك بأخيك أبي عبد الله خيرا ألا وإني منصرف عنكم وراحل هذه الليلة ولاحق بحبيب محمد كما وعدني فإن أنا مت فغسلني وكفني وحنطني بجزء من بقية حنوط جدك رسول الله فإنه من كافور الجنة وجزء لك. وأما أنت يا أبا عبد الله فإن حنوطك من تراب كربلاء. ثم قال فإن كفنتني فضعني على سريري ولا يتقدم أحد منكم مقدم السرير واحملوا مؤخرا واتبعوا مقدما وصل علي يا بني وكبر علي 7 واعلم أنه لا يحل ذلك لأحد غيري إلا لرجل يخرج آخر الزمان اسمه القائم المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف من ولد أخيك الحسين يقيم إعوجاج الحق. فإذا أنت صليت علي فنح السرير عن موضعه ثم اكشف التراب عنه فترى قبرا محفورا ولحدا مثقوبا وساحة منقوبة فاضجعني فيها ثم اشرج اللحد باللبن وأهل التراب علي ثم غيب قبري. صلوا على محمد وآل محمد. أهلا بك خالي أهلا وسهلا. راحوا إلى الحسن وقال يا بني أمرني رسول الله أن أوصي إليك وأدفع إليك كتبي وسلاحي كما أوصى إلي رسول الله ودفع إلي كتب وسلاح وأمرني أن آمرك إذا حضرك الموت أن تدفعه إلى أخيك الحسين يدفعه إلى ابنه علي يدفعه إلى ابنه محمد ويقرأه السلام من رسول الله ثم دفع وصية إلى الإمام الحسن وفيها بسم الله الرحمن الرحيم هذا ما أوصى به أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. أوصى أنه يشهد أن لا إله إلا
إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. أوصيكما بتقوى الله وألا تبغي الدنيا ولو بغتكما، ولا تأسفا على شيء زوي عنكما، وقولا للحق واعملا للعدل، وكونا للظالم خصما وللمظلوم عونا. أوصيكما وجميع ولدي ومن بلغه كتابي. أيضا هذه الوصية نحن مشمولون إن شاء الله. وجميع ولدي ومن بلغه كتابي هذا بتقوى الله، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته أخوانا. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله من أهل المعروف الإصلاح. لاحظ إخوان، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله يقول إصلاح ذات البين خير من عامة الصلاة والصيام، وإن البغض حالق للدين. انظروا ذوي أرحامكم فصلوهم يهون الله عليكم الحساب. الله في الأيتام، من عال يتيما حتى يستغني أوجب الله له الجنة كما أوجب لآكل مال اليتيم النار. الله في القرآن، الله في الجيران، الله في بيت ربكم، الله في الصلاة، فإنها خير العمل وهي عمود الدين. الله في الزكاة، زكاة أموالكم، فإنها تطفئ غضب ربكم. الله في صيام شهر رمضان، فإنه جنة من النار. الله في الجهاد في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. الله في ذرية نبيكم، الله في أصحاب نبيكم، الله في الفقراء والمساكين فاشركوهم في معاشكم. الله في النساء وما ملكت أيمانكم، فإن آخر ما تكلم به رسول الله قال أوصيكم بالضعيفين نسائكم وما ملكت أيمانكم. ثم الصلاة ولا تخافن في الله لومة لائم يكفيكم من أرادكم وبغى عليكم، وقولوا للناس حسنا كما أمركم الله، ولا تتركن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فيولى عليكم شراركم ثم تدعون فلا يستجاب لكم. اسمعوا هذه العبارة،
ولا تتركن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فيولى عليكم شراركم ثم تدعون فلا يستجاب لكم. وعليكم بالتواصل والتبادل وإياكم والتقاطع والتدابر والتفرق، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حفظكم الله من أهل بيت وحفظ نبيكم فيكم. استودعكم الله خير مستودع وأقرأ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا بني عبد المطلب لألفينكم تخوضون دماء المسلمين خوضا تقولون قتل أمير المؤمنين. جزاكم الله خير، حققوا بهاي العبارة. الله لا إن شاء الله يسلط الشيطان. لا تقولون قتل أمير المؤمنين، ألا لا تقتلن بي إلا قاتلي. لا تقتلن بي إلا قاتلي. اليوم ما حد بالعشيرة يقعد المطلب يلفينكم تخوضون دماء المسلمين خوضا تقولون قتل أمير المؤمنين، ألا لا تقتلن بي إلا قاتلي. فانظروا إذا أنا مت من ضربته هذه فاضربوه ضربة بضربة ولا يمثل بالراج. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله يقول إياكم والمثل ولو بالكلب العقور، وعاشروا الناس عشرة فإن غبتم حنوا إليكم وإن فقدتم بكوا عليكم. ثم عرق جبينه وجعل يرشح عرقا وهو يمسح. فقال محمد بن الحنفية أراك تمسح جبينا؟ قال نعم يا بني، إني سمعت رسول الله يقول إن المؤمن إذا نزل به الموت عرق جبينه وسكن أنينه فعلى بكاء أهل بيته، ثم أخذ يودع أولاده واحدا بعد الآخر، ثم أغمي عليه ساعة وأفاق ساعة. فقال هذا رسول الله وهذا عمي حمزة وأخي جعفر وأصحاب رسول الله كلهم يقولون عجل قدومك علينا فإنا مشتاقون إليك. ثم أدار عينيه في أولاده وأهل بيته قال استودعكم الله جميعا، سددكم الله جميعا، الله خليفتي عليكم وكفى بالله خليفة. ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. ثم قال وعليكم السلام يا رسل ربي، لمثل هذا فليعمل العاملون، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وهو مستقبل القبلة يعز علينا هذه الكلمات. مدد رجليه أسفل يديه غمض عينيه فاضت روحه الطاهرة رحم الله من نادى
على البكاء صحنا بناته تقول لابويا ابو حسين ما تمم صيامه قضينا يا احباب طاب على الهامه وقع منها ما شاف السلامه ابويا جلعيد وولاده يتامى تقول جلعيد جلعيد واهل العيد غياب جلعيد واهل العيد غياب ايش معنى شوفتكم الاحباب ويا ما طاب بعد يوين عليكم قلب ما طاب ويا موش غياب موش غياب عينك لساعة قولا موش غياب ويا الحدر التراب الحدر التراب متى تعودون لي الحدر التراب من يجي العيد نطلع ملابس العبور تقول له ابويا علي ابويا تراني بحرقتي طلعت الهدوم ويا طلعت الهدوم ويا تراني بحرقتي طلعت الهدوم اقلهن